يا من صليت بكل الأنبياء، يا من في قلبك رحمة للناس، يا من ألفت قلوبا بالإسلام، يا حبيبي يا شفعي يا رسول الله، بأمي وأبي فديتك سيدي، صلاة والسلام عليك يا نبي حبيب يا محمد، أتيت بالسلام والهدى محمد، حبيب يا محمد، يا رحمة للعالمين يا محمد، يا من حليت حياتنا بالإيمان، يا من بجمالك علمت الإحسان، يا من نورت قلوبنا بالقرآن، يا حبيبي يا شفيعي يا رسول الله، بأمي وأبي فديتك سيدي، صلاة والسلام عليك يا نبي حبيب يا محمد، أتيت بالسلام والهدى محمد، حبيب يا محمد، يا رحمة للعالمين يا محمد، صلى الله على خاتم الأنبياء محمد، رحمة للعالمين، رحمة للعالمين، حبيب يا محمد، أتيت بالسلام والهدى محمد، حبيب يا محمد، صلى